في الفندق الذي نزلت فيه قبل عام. الفندق الذي نزلت فيه قبل عام شاركني الغرفة، فأغلق الشرفة وعلق السترة فوق المشجب المقام. عندما رأى كتاب الحرب والسلام بين يدي ارتد وجهه ورف جفنه رفه، فغالب الرجفة، غالب الرجفة، وقص عن صبية طارحها الغرام، كان عائدا من الحرب بلا وسام، فلم تطق ضعفه ولم يجد حين صحى إلا بقايا الخمر. ثم روى حكاية عن الدم الحرام، دم الحرام، الصحراء لم تطق رشفة فظل فيها يشتكي ربيعه صيفه. وظل يروي، ظل يروي قصصا حزينة الختام، حتى تلاشى وجهه في سحب الدخان والكلام. وعندما تحشرج الصوت به وطالت الوقفة، أدرت رأسي، أدرت رأسي عنه حتى لا أرى دمعته العفة، ومن خلايا جسدي تفصّت الحزن وبلل الأسى. وحين ظن أنني استغرقت في المنام، لمحته يخلع ساقه الصناعية في الظلام، مصعدا تنهيدة قد أحرق.